الآن سوف أذهب إلى سكريبت اللاعب وسوف أستخدم السينجلتون جيم مانجر انستنس بوستر كاونتر. سوف أنقصه مرة واحدة. إذن العداد سوف ينقص لقدوم الوحش عند انتهاء الدور. اخترت أن أنقصه هنا وليس في الجيم مانجر لأني وجدت هذا مناسبا بالنسبة لي. لأني أريد أن أجري التغييرات الآن التي سأجريها بعد قليل بعد أن أنقص وليس قبل. إذن سأخذه مجددا وأضعه في متغير. هكذا نوفر قليلا الأداء ونستطيع نستخدمه أكثر من مرة. عداد قدوم الوحش سوف أتحقق إذا كان أكبر من 0. ماذا سأفعل؟ سوف أقول عدد الكرات الحالية يساوي أضيف إليها عداد الوحش باقي قسمة عداد الوحش على 2. ماذا تعني هذه الصيغة؟ أعتقد أنني يجب أن أشرحها. لنفترض هذا كاونتر بتزايد مستمر وهذا هو باقي القسمة. سأفترض أنكم تعرفون ماذا يعني باقي القسمة. فلنبدأ. إذا كان 0 باقي القسمة 0 على 2 يساوي 0. النتيجة الأولى 0 ثم يزداد ويصبح 1. باقي القسمة 1 على 2 هو 1. النتيجة 1 يصبح 2. باقي قسمة 2 على 2 هي 0. النتيجة 0. باقي قسمة 3 على 2 هي 1. باقي قسمة 4 على 2 يساوي 0 وهكذا. ماذا نلاحظ؟ نلاحظ أن النتيجة مرة 0 ومرة 1. سنستفيد من هذه النتيجة من هذا التسلسل هذا النمط. إذن باقي القسمة هنا سيكون إما 0 أو إما 1. أي في دور سوف يزداد عدد الكرات وفي دور آخر لن يزداد. هكذا أحببت أن تكون. استخدمتها لصالحي بهذه الطريقة. يمكنك أن تستخدمها لعدة أمور. وفي النص أضع قيمة عدد الكرات. أداة النص نعم. وسأضعها أيضا في الستارت قيمة عدد الكرات في أداة النص. حسنا، سأذهب الآن إلى متحكم البلوكات وأدخل دالة إضافة صف من البلوكات. تلك الدالة اللي كتبناها لإضافة صف من البلوكات. سوف أيضا أستدعي السينجلتون لأحصل عداد قدوم الوحش وسوف أستخدم نفس الطريقة لأزيد نقاط حياة البلوكات في كل دور أو في كل دورين حسب المعادلة. هنا سوف أضعهم في متغير انتجر. أضيف للمين HP تلك القيمة التي ستكون إما 0 أو إما 1 وأقيمها مضروبة ب2 لماكس HP. هكذا وجدت مناسبا. أريد ضعف القيمة هنا. إذا ستكون إما 0 أو إما 2. يمكنك أن تضع ما تشاء. أذهب إلى الدالة تحرك خطوة إلى الأسفل. إذن عندما تتحرك البلوكات خطوة إلى الأسفل هذه الدالة كتبناها مسبقا. وسوف أيضا أستخدم سينجلتون وأضعها في متغير لعداد قدوم الوحش. انظروا كيف استخدمتها كثيرا لذلك استخدمت سينجلتون. سوف أبدأ سويتش لهذه القيمة لأرى 3 حالات بدلا من أستخدم F لأنها ستكون ملبكة نوعا ما هنا. حسنا، في C#7 يمكن استخدام مجال range في سويتش. سأسأل إذا كان أول مجال أقل من 0 هنا. إذا ما هو المجال؟ في السابق كان فقط ممكن أن تتحقق إذا كانت القيمة تساوي عددا معينا ربما 3 7. أما الآن يمكنك أن تتحقق إذا كانت في مجال ضمن مجال ما معين.
حسنا، كيف نبدأ؟ case int n كأنك تعرف للفور لوب int n وين n أقل من 0. إذا ال n هي نفسها العداد، فبتحقق إذا كانت أقل من 0. حسنا، ماذا سنفعل؟ باص الوحش translate نحرك الوحش خطوة للأمام أو مربع إلى الأسفل، مربع إلى الأسفل. لماذا نريد أن نحركه؟ عندما ينتهي العداد سوف نطلق الوحش وسوف نحركه في كل دور، لأن هذه تذكروا أنها دالة التحريك خطوة للأسفل. حسنا، break case int n when n is equal to 0. الآن في الحالة الثانية سوف نفترض سوف نسأل إذا كانت مساوية للصفر. ماذا سأفعل هنا؟ إذا كان العداد مساوي للصفر سوف ألغي تفعيل post border الحاجز الذي أسفل الوحش، وأيضا سوف ألغي تفعيل أداة النص التي تظهر العداد. لا أريد أن أظهر العداد عندما ينتهي. break. ثم الحالة الثالثة عندما يكون العداد أكبر من الصفر سوف آخذ add row أقصها وألصقها هنا. إذا سأضيف سطر. إذا في الحالة العادية عندما يكون العداد موجودا سوف أضيف سطرا، ولكن عندما يأتي الوحش لن أضيف سطر من البلوكات، بل سوف يكون الوحش هو الذي ينزل كما رأيتم في اللعبة. أتمنى أن تكونوا لاحظتوا ذلك. وماذا أفعل أيضا؟ أداة النص لتعرض عداد الوحش سوف أضع بها قيمة العداد، هنا تكون ما زالت موجودة. break. حسنا، نعود إلى يونيتي. أسحب هنا في الوحش، سوف أسحب أداة النص التي تعرض نقاط حياته إلى المتغير كما عرفت، وفي متحكم البلوكات سوف أسحب الوحش كما عرفت، وسوف أسحب أداة عداد الدور هذه إلى هنا، وسوف أسحب الحاجز. سأجعل نقاط حياة الوحش 5 فقط حتى نبان النتائج بسرعة هنا، وعداد قدوم الوحش سوف أجعله 2 فقط. لنجرب اللعبة. إذا سوف نرى كيف ينتهي العداد. هذا أصبح 1، أصبح 0، ذهب الحاجز، والآن سوف يصبح أقل من 0، سينزل الوحش ولن يكون هناك أي سطر، أي صف جديد. انتهت. لقد أعادها. ننتقل لبعدها. يا لسعادتي، اقتربنا من النهاية.